ورسوله ووصيه بلا فصل وصية بلا فصل. بلا فصل. وأشهد أن الحسن والحسين وأشهد أن حسن الحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد ابن علي ومحمد بن علي وجعفر ابن محمد وجعفر بن محمد وموسى ابن جعفر وموسى بن جعفر وعلي ابن موسى وعلي بن موسى ومحمد ابن علي ومحمد بن علي وعلي ابن محمد وعلي بن محمد